بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم أيها الإخوة والأخوات ورحمة الله وبركاته. لا زلنا نتحدث تحت نفس العنوان معية الله. نتابع الحديث في هذه الحلقة حول ماهية الوسائل اللازمة للمعونة على خط البقاء بمعية الله سبحانه، بما يحفظ لنا إيماننا الذي هو عنوان معية الله. تتحدث آيات عديدة عن عناوين استحقاق المعية، فتقول: وأن الله مع المؤمنين. هذا عنوان الإيمان، أحد عناوين استحقاق المعية. واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين، عنوان ثاني. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون، ثالث. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين، عنوان رابع. والخلاصة أن المؤمن يقي إيمانه بالعمل الحسن، محسنون، والصبر مع الصابرين، والصلاة، استعينوا بالصلاة. فما هو العمل الحسن؟ وما هي الصلاة؟ والصبر على ماذا؟ وما هي الاستعانة؟ الصلاة علاقة صحيحة عمودية مع الله، وتواصل أفقي صحيح مع الناس، أي أنها لا تكون صحيحة إلا بهذين البعدين، مع الله مع الناس. حبل مع الله وحبل مع الناس. حبلها مع الله هو الإرادة الحرة، تقربا لله، وهي ما نعبر عنه بالنية، صدق النية. فصلاة المنافق والمرائي والمكره والغافل الذي لا يعي ما يقول ليست صلاة، وليست علاقة صحيحة. وأما حبلها مع الناس فنهيها صاحبها عن الفحشاء والمنكر. يصلي ويسرق، يصلي ويقسو، يجور، يتعصب، يقول بغير علم، يتهم جزافا، يحرف كلام الغير إلى آخره. فإن فعل لم تكن صلاته صلاة. فبهذين الشرطين تكون صلاة: خشوع لله وبر بالناس، وبهما يتشكل الخط البياني لمسيرته. وما التقوى؟ واعلموا أن الله مع المتقين. إن الله مع الذين اتقوا. هذه التقوى تحمل في جوهرها طابعا رمزيا، تعبيرا عن عالم آخر غير مرئي، ولكنه حقيقة ووجوده واقعي. عالم النبيين والصديقين والشهداء والصالحين الذين عند ربهم مع ربهم يرزقون. وعالمهم حقيقي موجود وإن كان مغيبا عنا، أي هو في أبعاد فيزيائية طبيعية غير منظورة لنا. والمؤمن يؤمر بالتقوى هنا تمهيدا له لدخول ذلك العالم المخفي بدخول مقدماته من عالمه الحسي والروحاني الآن، أي أن يدخل عالم المنعم عليهم هناك من خلال التقوى هنا، لأنها
مفتاح معيتهم في الدنيا وسبيل معيتهم في الآخرة. فمن كان معهم هنا كان معهم هناك. وطريقتها هو تعشيق الإيمان بالعمل الصالح، أي تقي الإيمان العقم بالعمل، تقي إيمانك عقمه بالعمل الصالح، وتقي العمل الصالح عقمه بالإيمان. حبلان، حبل مع الله وحبل مع الناس. فالأساس فيها التقوى هو منح الإنسان حق الدخول في هذا العالم الحقيقي الموجود في داخله، حين يكون ضميره ضمير الذين أنعم الله عليهم، وخارجه حين يكون عمله عملهم، كي يصبح إنسانا بكل معناه الإنساني، وذلك عبر الانصهار المستمر بين القول والفعل، أو بين الإيمان والعمل. فإن الإيمان بلا عمل كالرهبانية، أو العمل بلا إيمان كالإلحاد، قد يعطي المرء إرادة التعمق في الأمور والأشياء، ولكن ذلك يعطيه فقط وهماً من ثوابت حياته. فالراهب والملحد يزدادان في مرادهما قطعاً، كل في السبيل الذي صرف همته فيه، وما من طريق إلا وسالكه يزداد فيه. ولكن هل يؤدي هذا الطريق لمعية الذين أنعم الله عليهم؟ إيمان بلا عمل، عمل بلا إيمان، هل يؤدي ذلك؟ أي هذه الطرق غير المؤدية لمعية المنعم عليهم ما يصغي أي يميل إليه هذا التارك للإيمان أو هذا التارك للعمل، ليشق طريقه نحو العقل. نفكر لنؤمن مثل الراهب، من دون الاستماع إلى الجزء الثاني نؤمن لنعمل. فإن كان الإيمان الجزء الأول فالعمل هو الجزء الثاني، فلا بد من اتحادهما. لكن هذا الطريق نفكر لنؤمن طويل جدا، ولا يقف على ساحل، ومتعرج لا يبلغ إلى أي مكان، لأنه دائما ناقص جزء منه، وغير مكتمل لمعرفة الذات. فكل فيلسوف أو ناسك جبل أو منعزل في التأمل ليعرف فإنه سيعرف، لكنه سيعرف جزرا متناثرة لا يملك بينها جسور، فإن الله أعمق من أن تبلغه العقول. فإن عرفت فمعرفتها بلا خط، وستظل حيرانة ما لم تمسك الخيط. حبل من السماء، فمهما هداه تأمله لإيمان فمن سيهديه للعمل بما يوافق إيمانه؟ لا شك إنه سيتعب كثيراً في معرفة الخط المؤدي
ما لم يكن حبل ممدود بينه وبين السماء يهديه. كيف تفحص علاقتك بالله، بذاتك، بالناس، وكيف تكون من الصادقين؟ بالصلاة. فبالصلاة كعلاقة صحيحة عمودية مع الله، والترتيل، الترتيل الامتداد، كتواصل أفقي صحيح مع الناس، والتأمل كمخاطبة لأعماق الطبقات الكونية وأعماق النفس الإنسانية. قد يصل المرء إلى مستويات لم يكن ليصل إليها، وهو الانفتاح على معرفة رمز الحكمة والإدراك بذاته، حيث كل شيء يتمدد ويتعدد أمامه إلى ما لا نهاية. ما رأيت شيئا إلا ورأيت الله قبله وبعده ومعه وفيه. صوتك وعلاقته بك، وأنت وعلاقتك بالحياة، وإيمانك وعلاقته بأفعالك، هي معادلات ثلاث يجب أن تنطبق على الصوت وعلاقته بالحياة، أو القول وعلاقته بالفعل، أو الإيمان وعلاقته بالعمل. الصوت كلمة بمشاعرها، الصوت كلمة بمشاعرها، وهما معا، الكلمة والمشاعر، يعكسان موقفا، وإلا فهو الكذب. العرب تقول: أسمع صوتا وأرى فوتا، أي أسمع صوتا ولا أرى فعلا. ومثله إذا كنت تسمع بالشيء ثم لا ترى تحقيقا. صوتك حين يكون أنت، وحين لا يكون أنت، وإنما الصدى. وعلاقته بك صادقة أو مزيفة، خياران: أمن الصدق تتكلم والصدق تقصد، أم قول الزور والزيف؟ هل هو صوتك المعبر عن ذاتك والمعلن عنك لتأكيد هويتك، أم صوت المجتمع فيك، أو صوت شخص آخر مستحوذ عليك؟ لن تجد صوتك وأنت تمثل، وأنت تذوب وتذوي. فقط إذا كنت من المتقين الصادقين ستسمع صوتك. عجزك عن فعل قولك لا عار فيه عليك إن صدق منك العزم وخانتك العزائم، أو قل هو أقل عارا من قولك الذي أنت مبيت تكذيبه بفعلك. كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. كبر مقتا عند الله أن تقول مبيتا نية الخلف، فالصادقون يتحدثون الصدق ونيتهم العمل به. وغريب عنك أن يكون صوتك صدى لغيرك بلا إدراك منك. فإن لم يكن صوتك عن إدراك لإدراك، وكان عن تقليد لإدراك، فأنت الطفل أو المستضعف
فإن كنت كذلك حقا فالله يعلم حكم الطفل والمستضعف، وإن لم تكن كذلك وإنما ألقيت حبلك على غاربك، فيجب أن تعلم إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيما كنتم؟ قالوا كنا مستضعفين في الأرض. قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها؟ ادعوا الاستضعاف كاذبين. فهذه معادلتك الأولى. والمعادلة الثانية أنت وعلاقتك بالحياة. فقد يقول الأشرار الشر ويصدق فعلهم قولهم. أفحميد صدقهم أم كذبهم فيه خير من صدقهم؟ فالقول قول الخير، وإلا فالصمت خير منه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. فالله لا يخاطبك بجاهليتك وعصبيتك وجبروتك تقول كلمة قلتها لا أتراجع عنها فخرا وعصبية واستكبارا، أولو كانت شرا بنفسك وبالناس وبالحياة. فالمعادلة الثانية هي أن يكون صوتك وقولك مثمرا الخير للحياة. فهذه معادلتك الثانية. ومعادلتك الثالثة إيمانك وعلاقته بأفعالك. هل إيمانك الذي أنت عليه يدفعك نحو فعل الخير للحياة؟ هل أنت صانع خير بما أنك مؤمن؟ أم أن إيمانك في ضلال عن الصلاح والخير دافع نحو الشر والعدوان والأثرة وأنت تحسبه إيمانا قويما؟ أتفعل الفحشاء في القول والفعل ثم تقول الله أمرنا بها، وإذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا عليها آباءنا والله أمرنا بها. قل إن الله لا يأمر بالفحشاء أتقولون على الله ما لا تعلمون. قل أمر ربي بالقسط. فافحص إيمانك، فإن كان لا يأمرك بالقسط، والقسط هو إقامة العدل والإنصاف بين الناس، فإن كان لا يأمرك بذلك فهو مدخول. ولا تلقي بالتبعة على الله، فأنت تعلم أن حقوق الناس هي مما لا يتجاوز الله عنه يوم القيامة. فلا يغرنك من نفسك نعوت تنعت بها نفسك، فيوم توضع الموازين ستجدها موازين قسط لا تفوتها الحقوق ولا تنفع فيها أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان. فترى المؤمن يستحل أموال الكافر وعرضه، بل والمخالف لقوله ومذهبه، بحجة أنهم لا حرمة لهم عند الله. الله أكبر، يفعلون الفاحشة ويقولون الله أمرنا بها. 3 معادلات: قول الصدق، المعادلة الأولى، العمل به، المعادلة الثانية، وهما الترتيل، الامتداد القول الصادق لمرحلة العمل الصالح. المعادلة الثالثة عن إيمان واعتقاد، أن تقول الصدق الأولى، أن تعمل به الثالثة عن إيمان واعتقاد. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن
فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. بهذه الشروط الثلاثة تكون على طريق من أنعم الله عليهم. ولكن ما هو مركز الحكمة والإدراك والتعدد والتمدد ذلك الذي ذكرناه؟ كما قلنا التأمل كمخاطبة لأعماق الطبقات الكونية وأعماق النفس الإنسانية قد يصل المرء إلى مستويات لم يكن ليصل إليها، وهو الانفتاح على معرفة رمز الحكمة والإدراك بذاته، حيث كل شيء يتمدد ويتعدد أمامه إلى ما لا نهاية. فما الحكاية؟ نحن ذهنياً سجناء الأبعاد المكانية الثلاثة، ومعها الزمن الذي لم نعلم به إلا من أينشتاين. وأما الأبعاد 11 لنظرية الأوتار الفائقة فهي أصعب حتى على مخيلتنا. التعدد والتمدد في الأشياء والأمور يتعبنا ويرهقنا. أطرنا المعرفية ميالة للحصر والتحكم، نحب أن تكون الأشياء محصورة محصية لنتمكن من التعامل معها. ولهذا ففرضياتنا العقلية تقوم على الوحدة أو التقسيم المنتهي. التعددات اللانهائية ترهقنا وتعجزنا عن الإدراك. نحن نفكر في محصور لأن عقلنا محصور. علاقتنا بالأشياء علاقة منقوص بمنقوص، عقل منقوص بعالم منقوص ومعطيات منقوصة. ولهذا فعلمنا محو وإثبات إلى الأبد. التفكير العقلاني لا يتحمل أن تكون للأشياء نهايات لا نهائية وعناصر غير محدودة. والتفكير التجريبي هو الآخر ليقيس جهة من التجربة يوجب إيقاف الجهات الأخرى منها. هذه هي طبيعة عقولنا. نتعلم بالتجربة والخطأ ونراكم العلوم التي تنقض بعضها بعضا أو تسد نواقص بعضها وتفتح الأفق أرحى. وأما العلوم الروحانية وهي ثمرات التأمل الروحاني في الكون أو في النفس، فإنها كشفية إلهامية قادرة على قطع الكثير في القليل. فهل قدراتها الفائقة، التأمل يعني، هذه تعثر المتأملين على الغايات النهائية وترسو بهم في موانئ الاستغناء عن التعلم والتأمل، فيقولون بلغنا النهاية وحصلنا الغاية؟ كلا. فكما كلمات الله لا نهاية لها فعلومه لا نهاية لها، بل هي لا نهائية. وبالتأمل الروحاني سيكتشف المتأمل هذه الحقيقة، وأنه كلما أدرك شيئا انكشف له على عالم من المجهول. فارجع البصر هل ترى من فطور، ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. وهنا صدق العبودية بالإقرار بفقر القلة ودوام الحاجة من جهة، والشعور بالغنى والكثرة من جهة أخرى. ذلك
حين يرى من آيات ربه. حينها ستنظر للخلق بعين غير التي تراهم بها وأنت تنافسهم في أبعادك الثلاثة. فإن ضاقت بك الأبعاد ففي الماوراء متسع للجميع. هناك تنظر بعين المحبة لكل الخلق على أنهم مخلوقات إبداعية، لا على أنهم منافسون. صورة علوية بمعنويات علوية، لعلها ترفعك لمشاعر تليق بإنسانيتك. فإن العالم اللامرئي الذي ينعم فيه النبيون والصديقون والشهداء والصالحون يصبح محسوسا ملموسا مرئيا، حيث يشعر المرء بتعدديته من خلال الآخرين مهما كان منفردا ووحيدا. فهو ليس كذلك، وإنما هو على خط الذين سبقوه، فهم ينتظرون قدومه، وعبر ذبذباته التي تهتز إلى ما لا نهاية، وهي تنضم إلى رنين الطبيعة كلمة الله كقوة كونية، إذ الطبيعة كلها رنين أوتار فائقة تشمل مشاعر حب الآخرين. وسيدرك أن الحب والسعادة موجودة في العلاقات الإنسانية وفي التضامن وفي الأخوة وأخواتهما، وليست في التفرقة والخصومة وأخواتها. من أين يبدأ الإصلاح والتغيير إذن؟ علاقة الإيمان والعمل به، إيمان وعمل، هي تركيبة كيميائية داخلية تنمو في كيانك مهما يكن دينك. فالنتيجة الحتمية المختصرة لهذه المعادلة كما هي: محبة الله من محبة الناس، ومحبة الناس من محبة الله. فأصلح علاقتك عموديا مع الله تصطلح علاقتك أفقيا مع الناس، وليس العكس. نعرف إنسانيتنا في اهتزازات الوجدان لسماع قصة إنسان وهو يضرب المثل الأعلى في فعل نبيل نفتقده ونحن إليه. نفرح ونبكي ونفتخر ونتسامى بفعله وكأننا الفاعلون، لأننا نجد جوهرنا في نبله وشرفه وإنسانيته. لا يهمنا من أي دين أو ملة هو، لا يهمنا من أي دين أو ملة هو. هذه تجربة مررنا بها جميعا وتتكرر في حياتنا وعلى أسماعنا. كلما سمعنا قصة نبل نتفاعل معها بكل مشاعرنا، حتى لو كانت مجرد قصة فيلم من الخيال. هناك نحن وهناك جوهرنا، وليس في كل هذا الممزق والمفرق مما نسميه علما وثقافة ودينا، وما هو سوى سموم مستدامة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.